السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله يا رب يكون الجميع في خير وفي نعمة، اللهم آمين. نسأل الله العظيم رب العرش الكريم ينصر إخواننا وأهلنا في فلسطين الحبيبة، اللهم آمين. النهاردة تاريخ 16 من شهر 12 لسنة 2023. ده طبعا الله يبارك في الجميع فورميك أسيد تركيز 65%. تمام. طبعا درجة الحرارة النهاردة تاريخ السبت، طبعا النهاردة السبت درجة الحرارة حاليا حوالي 25 درجة مئوية. طبعا ما فيش مشكلة ان انا اكافح. تمام. انا دلوقتي هدي جرعة سريعة بالفورميك اسيد. تمام. طبعا ما انصحش احد، وتكلمت قبل كده في الكلام ده في ملف صوتي فيديو، قلت ما حدش يكافح بأي مادة في درجات الحرارة المنخفضة اللي هي نقدر نقول 17 18 درجة، لأن المادة الفعالة نقدر نقول مش هتأدي الغرض. تمام. ده طبعا الفورميك أسيد بعد ما تم تعبئته تمام في الحقنة والسرنجة. تمام. طبعا 25 درجة مكافحة سريعة اللي احنا نقدر نكافح بيها دي بإذن الرحمن هتأدي الغرض، هتتفاعل المادة، الأجواء مشمسة. لو انتوا تلاحظوا طبعا الله يبارك في الجميع أنا حاطط قطعة زي ما انتوا شايفين من القماش. تمام. أنا بشتل لا إما بالقماش لا إما قطعة من الخيش. أتمنى يكون الصورة واضحة. أنا ما بستخدمش النايلون. تمام. عاوز بس أتكلم في نقطة. غطا الخلية أتمنى يكون الأصدقاء شايفينه، وأتمنى بس الصوت يكون واضح لأن أتوقع فيه طيارة ماشية. غطا الخلية من الداخل لو احنا شايفينه الغطا جف. معنى الكلام ده ان الحمد لله لا يوجد رطوبة. لو في رطوبة هنلاقيها هنا، هنلاقي دي مبتلة مية. تمام. فأصبح ان انا دلوقتي ما عنديش رطوبة. ده شيء كويس، لان الرطوبة زي ما احنا قلنا في الشتاء مشكلة. طيب حبينا بس نوريكم غطا الخلية لعل تشوف. انا طبعا زي ما انا قلت لكم بشتي سواء بالخيش او بقطعة من القماش. كل اخ طبعا زي ما شايف مناسب من حاله يشتغل. تمام. طيب الله يبارك في الجميع. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا الله يبارك في الجميع. دلوقتي زي ما احنا شايفين اللهم لك الحمد موفر، نقدر نقول مخزون من العسل في البراويز. تمام. موفر مخزون من العسل في البراويز. يعني اتمنى لو الصورة تكون واضحة ويظهر لكم ضغط النحل اولا. تمام. ضاغط الخلية موفر لها كل شيء ان شاء الرحمن. هضع كاندي. تمام. بعض الخلايا هضع فيها كاندي اليوم، وبعض الخلايا هضع فيها عجينة كاندي بكرة، اللي هي العجينة السكرية. تمام. طبعا الله يبارك فيك في الجميع. انا حاليا هكافح. طيب بالنسبة للجرعة اللي انا هشتغل بيها. تمام. طبعا كل اخ بيشتغل بجرعة معينة. انا بالنسبة لي من الفورميك اسيد تمام دائما بدي الخلية او بدي البرواز الواحد بديله سنتي ونص. تمام. طبعا مش معنى كده ان اي حد يعمل زيي، لا، جرب على خلية واحدة. تمام. شوف الوضع عندك عامل ايه، الامور ممتازة، اعمل المنحل بالكامل. تمام. التركيز يختلف سواء الاخ اللي بيكافح نقدر نقول بتركيز 80%، اللي بيكافح بتركيز نقدر نقول 100%. كل اخ نقدر نقول حسب اللي شغال. طيب الله يبارك في الجميع. دلوقتي بس هدي جرعة. اللهم صل على رسول الله. هدي زي ما احنا قلنا دلوقتي، هدي الخلية ديت اللهم صل على رسول الله 2 4 5 6. هدي الخلية ديت نقدر نقول في معدل 6 12. هديها 9 سنتي من الفورميك اسيد. تمام. زي ما احنا شايفين اهو. اتمنى بس الصورة يكون واضحة.
طيب عامة انا اديت دلوقتي 5 سنتي، هدي الباقي زي ما احنا شايفين اهو. طيب انا بالنسبة لي كده الله يبارك في الجميع، نقدر نقول انا كده بالنسبة لي كافحت. طبعا اهم حاجة ما اوقعش فورميك اسيد، ما اوقعش فورميك اسيد على النحل نفسه. تمام. ده لحظة واحدة بس نقفل الخلية. تمام. طبعا بس قبل ما اقفل الخلية، الفورميك اللي انا وضعته هنا تمام هيتبخر للاسفل وفي نفس الوقت هيقضي نفس الغرض. تمام. بس عشان النحل كان هاج فبالتالي قلت صورة اسرع. تمام.